السلام عليكم. الحمد لله ان احنا طلعنا متعادلين، ودي نتيجة كويسة جدا يعني، واحنا نقدر نعوض هنا في القاهرة كده بسهولة، وان شاء الله احنا قادرين ان احنا نكسب واحد واتنين وممكن تلاتة كمان. الفريق مش جامد، هو جامد جدا على الارض عشان جمهوره وارضية الملعب الزبالة دي. بس احنا هنا نقدر نلعب ونكسب كمان. كولر عمل شغل كويس جدا، نزل بالتشكيل اللي احنا اصلا كلنا كنا عايزينه يلعب بالثلاثه اللي قدام دول يعني. هو نعم احنا مجبورين على خط الوسط بتاعنا عشان خاطر الاصابات اللي عندنا دي وكده، بس الثلاثه اللي قدام هو ده الصح ان هو يلعب بيهم، وكانوا كويسين. في الشوط الاولاني كانوا كويسين. هو رضا سليم كان مستواه كان مش قد كده، بس وسام كان قوي جدا هجوميا، ضيع فرص وكل حاجه، بس كان مربك للدفاع وكان بيضغط في كل حته وعامل قلق للدفاع. احمد عبد القادر اكتر واحد يعني، هو الوحيد اللي بيقدر يقف على الكوره ويقدر يستلم ويقدر يلعب فرقه ويقدر واحد ضد واحد يعدي بسهوله، وممكن يخلص لك الماتش، والمهاري اللي عندك اللي مفيش بديل ولا فيه غنى عنه بصراحه، المفروض ده دايما يبدا اساسي. طيب كولر بقى عمل ايه؟ ضغط عالي وبدأ يروح وضيع فرص. يعني لعب شوط أول جميل جدا بصراحة. احنا كلنا كنا مبسوطين بطريقة اللعب اللي كان بيلعبها في الشوط الأولاني، إن احنا كنا ضاغطين ومش خايفين، ملعبهم بقى مش ملعبهم، المهم إن احنا كنا بنلعب وبنروح وكنا نقدر نكسب الشوط الأولاني تلاتة. مصطفى شوبير ده عالمي عالمي يا جماعة. بصراحة كلنا متفق يعني، في اتفاق عام كده إن هو عالمي وجامد. ربنا يبارك فيه، بس الفكرة مشكلة على فكرة لازم ياخد باله منها بعدين. مصطفى الشوبير يعني مش كويس في العرضيات. يعني دي نقطة ضعف عند مصطفى شوبير، العرضيات هو مش كويس فيها صراحة. معرفش بقى ده عشان يعني هو مش طويل قوي، عشان مثلا جسمه مش لسه مش قوي قوي يعني، مش عارف. بس عموما هو جون عالمي. هي دي بس النقطة اللي أنا واخد بالي منها بقالي فترة، إن هو مش كويس في العرضيات. إن شاء الله يقدر يشتغل عليها ويبقى يعني مية مية في كل حاجة بصراحة. طيب انت دلوقتي الشوط الاولاني خلص وضيعت فرص كتير وكنت تقدر تكسب الشوط الاولاني، ايه اللي حصل في الشوط التاني بقى؟ اللي حصل في الشوط التاني ان يعني الاهلي بدنيا وقع. مش كل لعيبه، بس معظم اللعيبه المؤثره معاك بدنيا وقعت. بالذات مثلا السولية بدنيا وقع، وبعد إصابة أكرم وكوكا ونزول متولي وقفشة وكده. قفشة مش قوي في الدفاع. متولي نازل تايه، متولي ده بقاله سنة ما بيلعبش تقريبا. شوية مصاب وشوية مركون وشوية برا 18 وشوية مش عارف بيعمل ايه وشوية راح مشوار. ايا كان يعني هو محنطينه بقاله سنة كده ما بيلعبش. فالراجل يعني، هو الراجل كان لعيب كويس جدا، كان مدافع جامد جدا، بس بقاله سنة ما بيلعبش. ده طبيعي يا جماعة ان هو ينزل يبقى تايه. انا مش بقول تايه بقلل منه يعني انا بقول ان هو مدافع كان كويس جدا، بس بقاله سنة ما بيلعبش، فطبيعي انه يبقى نازل عامل كده. جايبينه من الدار للنار وقالوا له انزل العب في الحتة دي بقى ومش عارف ايه والكلام ده وتفندر مش يا جدعان انتوا بتعملوا فيها كده ليه؟ هو ده اللي عندنا بقى اذا كان عاجبك. طيب هاتوني اهو نزل ولا اي حاجة، مش موجود. طيب الناس اللي مسكت محمد هاني بقى، محمد هاني ده مالوش فيها، ومحمد هاني ومحمد مش عارف ايه وبتاع ده، بهدلوه. محمد هاني الشوط الأول كان كويس زيه زي كل لعيبة النادي الأهلي عادي جدا. طب الشوط التاني ايه اللي اتغير وبقى وحش أوي كده ليه وبتاع والكلام ده؟ يا جماعة عشان لعيبة الوسط الديفندرات اللي كان المفروض بيرموا عليه في الشوط الأولاني، اللي هو أكرم توفيق كان بيدافع معاه وبيسند معاه، ده المعلم اتصاب وطلع. نزل مكانه مين؟ نزل مكانه محمود متولي مش عندوش اصلا. نازل تايه، ما عملش مساندة اصلا مع محمد هاني. السولية نفسه مش قادر يجري. يعني مفيش اي مساندة دفاعية مع محمد هاني خالص. الراجل بصوا هم شالوا الفريق، مازيمبي كده شال فرقته وقالوا ارموا بقى على محمد هاني وودوا هناك. الراجل ده كان بطوله، كان متمرمط، كان مسفينه تراب. اه انا مش هقولك ان هو احسن لعيب وجامد جدا وبتاع ومش عارف ايه لا، هو مش اجمد حاجة، بس مش في الحضيض، مش ضايع. هو مش ضايع، لا كان كويس وكان بيحاول وغطى قبل كده. اللي يقولك ما بيعرفش يغطي في الكرات العكسية والكلام ده كله، لا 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 الكلام ده غلط. غطى كذا حاجة قبل كده. ولو تفتكر اصلا ان هو كان بيغطي ورضا سليم هو اللي ما كانش عارف يغطي الشوط الاولاني، الفرصة اللي شوبير اتخانق مع رضا سليم فيها وزعق فيه. لا محمد هاني برضو نلتمس له العذر ان هو ما كانش حد بيدافع معاه وبيسنده في الشوط التاني.
اللعيبة مش قادرة يعني ترفع رجليها من على الأرض. فهو كتر خيره، هو حاول على قد ما قدر يعني وكده، عمل ماتش كويس. الشوط التاني تعب مننا شوية، بس مين ما كانش تعبان فيهم؟ في الشوط التاني كان معظمهم بدنيا وقعوا. وعايز برضه اقول حاجة، رامي ربيعة عمل ماتش كويس. لو تفتكروا الماتش بتاع الزمالك بقول لكم كان مستوى كويس، هو غلط غلطة وكده وماشي، بس هو كان بيأدي. والماتش ده كان بيأدي كويس جدا بصراحة. فبرضه لازم نقول للناس يعني ندي كل واحد حقه. ما تجوش على محمد هاني يا جماعة، ما تجوش عليه قوي. عمر كمال هيلعب، هو الاساسي وكل حاجة وبتاع والكلام ده، والراجل ده هيبقى احتياطي وكل حاجة. بس ده مكمل معانا بقية البطولة. ما تنساش عمر كمال مش متأيد، محمد هاني هو الباك اليمين الرسمي بتاعك لحد ان شاء الله ما ناخد البطولة، فما ينفعش تعملوا فيه كده. انت مسؤول عذر، عمل ماتش كبير وكان من اول ماتش لاخر ماتش عمال يجري، وبقية اللعيبة ما كانش قادرين يرفعوا رجليهم. انت ناسي الطقم اللي قدام كله اتغير عشان مش كانوش قادرين يعملوا الضغط تاني، مش قادرين يضغطوا، فاتغيروا عشان يعرفوا يضغطوا، ينزل لعيبة فريش كده ويقدروا يضغطوا بقى، ويعني نازلين بدنيا واقفين على رجلهم. وكهربا والطاهر ضيعوا فرصة برضو كانت ممكن تخلص لنا الماتش في الآخر، بس ما علينا مش مهم. فما تجوش على محمد هاني أوي يعني. محدش في الفريق كله كان قادر يرفع رجليه بعد الدقيقة 70. وكمان اخر 5 دقايق كده في الشوط التاني ما كانوش قادرين يرفعوا رجليهم. فالراجل ده من اول ماتش لاخر ماتش عمال يجري يجري ومسففينه التراب بصراحة. وهو الراجل بيشيل وعلى قد ما قدر شال، محدش كان بيسنده في الشوط التاني. فما تحملوش على اللعيبة في الوقت ده. انما طاهر، محمد طاهر، انا مش هتكلم قوي برضو عن طاهر، يعني اللي هو الراجل يعني احنا ناس مصر كلها اتكلمت بصراحة. فهو كفاية كده، كفاية كده. الحمد لله ان احنا تعادلنا، وان شاء الله نعوض في القاهرة. وكولر عمل ماتش كويس قوي، واللعيبة كلهم مية مية ويشكروا يعني وبصراحة كانوا ابطال هناك. وان شاء الله يكملوا البطولة دي على خير وناخد البطولة ونعوض ان شاء الله هنا في القاهرة ونطلع فايزين. يلا، سلام.